ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد في قناتي حنان ام دعاء. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيده. غنوجدوا اليوم ميني كيك او كيك فردي بكريمه الحامض. عندي جوج البيضات بحراره المطبخ، عندي كاس الى ربع ديال السكر سنيده، نص كاس تقريبا ديال الزيت نباتيه، عندي قبيصه ديال الملحه لتحسين الذوق، وعندي قطرات ديال خل، اي نوع ديال الخل، تقريبا معلقه كبيره. عندي جوج ديال الحامضات اللي عصرتهم وحكيت القشره ديالهم. غادي ندير النص في العجين ديال الكيك والنص غادي نخليه للكريمه. وعندي ساشيه ديال السكر المنكه بالفاني. صافي انا وضعت المكونات اللي عندي كاملين دقه وحده وغادي نطربهم جيدا حتى نحصلوا على خليط حتى كيرجع لونه ابيض على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. كيذوبوا الحبيبات ديال السكر. من بعد عاد نضيف جوج كيسان ديال الدقيق، ما نضيفش الكيسان بجوج كاملين، غيبقى لي كميه صغيره. ونضيف ساشيه ديال خماره على وزن 8 غرام، وغادي نحصل على هذا القوام هذا كيف ما كتشوفوا معايا. ما يكونش ثقيل بزاف وما خفيفش. انا نجيب هاد الليمون هادو اللي عندهم حفيره في الوسط، انا ديجا دهنتهم بالزبده ودردرت عليهم الدقيق. ما نعمرهمش بزاف البنات باش ما يفيضوش لينا في الفران. انا تقريبا ندير جوج معالق ما عامرينش او معلقه ونص ديال الخليط ديال الكيك. صافي البنات غادي نعمر او نملا هاد الليمون اللي عندي ليمون صاصه فقط، ما نعمروش الليمون ديالنا باش ما يفيضوش لينا. صافي غادي نستمر بنفس الكيفيه، غادي نملا الليمون اللي عندي كاملين. هاد المقادير البنات اللي عطيتكم خرجوا لي تقريبا 16 حبه. ندخلهم الفران بارد على عافيه متوسطه، ما نجهدوش الفرن ديالنا. كيطيبوا بسرعه، ما كياخذوش وقت طويل في الطياب. بالنسبه لكريمه الحامضه البنات انا خديت كاس ديال الحليب وجوج حامضات اللي سبق لي وذكرت معكم، عصرتهم ودوزتهم في الصفاي باش ما كيبقاوش لينا ديك طريفات ديال الحامض. وخديت 3 معالق ديال السكر سنيده وجوج معالق ديال كريم باتيسير مملوئين، وضفت نصف الكميه ديال قشور الحامض اللي حسبنا بها من الاول، ووضعتهم على عافيه متوسطه. وكنستمروا في التحريك حتى كتعقد الكريمه ديالنا وكنحصلوا على هذا القوام هذا كيف ما كتشوفوا معايا. غنضيف على الكريمه البنات من بعد ما دفات شي شويه ما بقاتش سخونه، غنضيف عليها ياغورت طبيعي ومعلقه كبيره ديال النكهه ديال الحامض، كتبقى اختياريه. ضروري معلقه صغيره ديال الزبده تكون بحراره المطبخ. غنضيفوها للكريمه ديالنا مع الياغورت ونكهه الحامض، وغادي نخلطوا الخليط جيدا حتى كنحصلوا على كريمه زوينه بحال هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. وديك الزبده كتعطيها واحد اللمعه كتجي مزيونه. صافي غادي نملأ هاد لي ميني كيك اللي عندي كاملين، والكريمه من طبيعه الحال باقا سخونه. ضروري البنات ما نضيفوا الكريمه وهي ساخنه، ما نخليوهاش تبرد باش ما كتجمدش معانا وما كتجيش شكلها زوين. صافي البنات انا ملأ الليمون اللي عندي كاملين، وهانتوما معايا نشوفوا التزيين غادي نزين به انا لي كيك. انا ندير الشكلاط ابيض، نقطعوا طريفات صغار او غادي نبشروا او نحكوا. وتزين كيبقى لكم البنات اختياري، يمكن لكم تزينوا برقائق اللوز او يعني مكسرات او تزينوا بفواكه معسله. انا حكيت هنا شويه ديال الشكلاط ابيض هو اللي متوفر عندي وكيجي شكلهم زوين ومذاق غزال وكيجيو هشاشين بزاف كيذوبوا في الفم. والعشاق الحامض كريمه كتجي غزاله وسهله، كنوجدوهم ما كياخذوش وقت في الطياب، وكريمه كتوجد بسرعه. وما تنساوش الى عجبكم المحتوى القناه من طبيعه الحال واللي اول مره كيدخل ويشوف قناه حنان ام دعاء، ما تنساوش تخليوا لي لايكات ديالكم وتشتركوا معايا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد.